بمناسبة عيد الثورة جينا نعملوا في طلة على ضريح الشهيد محمد البوعزيزي. عسلامة، أنا محمد البوعزيزي رمز الثورة، أنا اللي طيحت نظام خليت بن علي يهرب من البلاد هذيا باش أنتم تعيشوا. وتوا بعد سنين حبيت نشوفكم مش عاملين، معناها خدمتوا، تحررتوا، حظيتوا بالكرامة الوطنية. ليه؟ ما فما شيء، مشات حكومة جات حكومة وأنتم على نفس الحالة. لأن أنا طلعت حياتي خسارة، مشيت خسارة وأنتم ما عملتوا خطوة، ما عملتوا حتى شيء. الله يرحمك يا بن، الله يرحم أيامك يا بن علي. ومو حتى كنت أنت موجود، معناها كانت البركة موجودة وكانت الدنيا بخير. تو كل شيء غلي، البلاد ماشية داخلة في حيط. بعد 6 سنين من الثورة معناها الشباب مازال عاطل عن الأمل، الشباب ما خداش فرصة باش يتحرر، الشباب ما خداش الكرامة الوطنية، أصحاب الشهادات العليا مطيشين في القاوي، السادة تخدم في المرمى. شيء اسف على تونس، معناها كي نسمع هكا انا بعد 6 سنين نقول يا ريتني محرقت روحي ما عملت حتى ثورة، خاطر ثورة مشيت خسارة وخذت رميد معناها. قالوا بن علي غلطت، تحب ترجع تصلح غلطك بعد قديش؟ الموضوع هذا شوفوا معاه، شوفوا مع الشعب، يعني اذا كان هو قبل باش انت ترجع، تو الشعب هو مصيره بيديه، معناها يعرف شنو اللي صار وشنو ما صارش وشنو اللي لازم يعمل وما يعملش. شوفوا مع الشعب الموضوع هذا، واحنا ان شاء الله معناها الايامات الجايين خير من الايامات اللي تعديو، وان شاء الله الثورة دي ما تمشيش هكاك خسارة، معناها كيما مشيت انا حياتي خسارة.